خوتي خواتاتي، نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير كيف ديما، ونتمنى من الله نتوما كتستمعوا لهذا الفيديو وكتشاهدوا هذا الفيديو تكونوا في احسن الاحوال يا رب. وخوتي اليوم الموضوع ديالنا هو خديجة طورينو اللي تبارك الله الحمد لله راها معروفة، ديك السيدة معروفة بزاف د الحوايج اللي هما زوينين الحمد لله، هذا فضل من عند الله. المشكل اللي عندها هو ديال المشكل هو اللي عندها هو ديال مع البدوية، تركت البدوية والبدوية وتركتها، ناضوا لهاد السيدة كيتآمروا عليها كيهضروا فيها. علاش؟ حشومة، صرفات فيهم غير الخير. خوتي خديجة طورينو معروفة، أنا شخصيا كنت كنسمع بيها عند البدوية، حيت أنا متبعة البدوية يعني من زمان يا رحمن ماشي عاد، يعني كانت كتعجبني نتفرج فيها، ولكن حماضت وعيقات دابا لا، يعني واخا كطلع لي لا والو ما كنتفرجش فيها، حماضت وسخات الصورة ديال الناس العيالات الكبارات تبارك الله اللي في l'âge ديالها، وصافي حماضت وبزاف. خوتي الموضوع اللي هو ديال خديجة طورينو، هذيك السيدة أنا كنت كنسمع بدوية كتقول لك واحد السيدة خديجة طورينو عطاتنا الفلوس، تبرعنا على الناس بالفلوس، شرات لهذا، صيفطات الدواء لهذا، دارت هادي، فعلات دارت، يعني كانت كتقيل كتشكر في خديجة طورينو. وبقات انا ما كانتش عندي خديجة طورينو، ما كانتش عندي القناة ديالها، وشفت خديجة طورينو جات لعندها ودارت الفيديو نهار اللي كذبات وقالت لك سهيل جاي يخطب بنتي، الضحكة مدخله اربعة الزوافريه لدارها. ما عليناش، هاد خديجة طورينو خوتي عندها قناة بحال جميع الاخوات والاخوات، جا عندها قناة في اليوتيوب حتى هي كدير اللايفات، والقناة ديالها الحمد لله ملي كدير اللايفات عندها مداخلات في اللايفات الحمد لله. هذيك السيدة كدير اعمال خيرية، هذيك السيدة كتبرع برزقها على الناس، كتعطي الناس المحتاجين، كدير مداخلات والناس كيدخلوا عندها تبارك الله، كيديروا مداخلات والناس كيسمعوا، كيحطوا الارقام التليفون الناس كيسمعوا، شي كيعاون شي، والحمد لله ما كديرش شي حاجة اللي خايبة، الحمد لله كدير حاجة مزيانه. علاش حاسدينها؟ علاش كيهضروا فيها؟ علاش تابعينها؟ دايرة لهم الحرقة. شحال هادي اختي خديجة، اختي خديجة، خديجة طورينو عطيتك عهد الله، خديجة طورينو، في الاخر ناضوا مسكينه ضربوا فيها، دابا كيضربوا فيها كيهضروا فيها، وكلاو رزقها وكلاو وشربوا بمعنى الكلمة. في ديك السيدة هذيك كتصيفط ماديا، كتصيفط وكتجيب. علاش؟ ماشي حشومه، ماشي عيب وعار، هذا هو الجزاء ديالها. ناضت البدوية الموسخه المجتمع الحتاله، تهرجات، كبرات وتهرجات، دخلات عليها الفلوس، ما السيدة هبلت، ناضت كتضرب في خديجة طورينو وهضرات فيها، وال audio وصل لخديجه طورينو كتقول لهم ديك المسوديه زعما كاينه السيدة دايرة فايته دايرة l'accident ومهرسه، وقالت كتقول لهم ديك المسوديه. ماشي حشومه، ماشي عيب وعار، حشومه، اتقي الله في نفسك، راكي في الدنيا وراكي مريضه، راكي في الدنيا وراكي مريضه، وما تقديش تعرفي شنو ربي جايب لك مع الطريق. هي راه دارت قصيدة والحمد لله تهرسات عادي، ودابا راه كتمشى واقفة صحة سلام، رضات الوالدين معاها، وداك الخير اللي كدير وقف معاها، واسترجعات القوة ديالها بدنية. انتيا راه انتيا هي راه مسوديه في رجليها والحمد لله ورجعت مزيان، انت راكي مسوديه في عقلك، انت راه عندك عقلك موسخ وما تقديش تعرفي شنو ربي غيسلط عليك. حشومه وعيب وعار تهضري في ديك السيدة اللي مدات لك يد الخير ليك ولولادك، ليك ولولادك. ياك العيد عيدات لبنتك، جرتي لاد بنتك، ياك ما خلات ما دارت معاكم خديجة طورينو. هذا هو الجزاء ديالها. صيفط راجلها سلف الفلوس نسيبك، شرا الدار، دابا ما بغاش كاع يرد لها فلوسها، نصب عليها، مبقاش كيبغي يجاوبها في التليفون. حشومه، عيب وعار، اتقوا الله في نفوسكم. راكي شوهتي وريحتك عطات في اليوتيوب وسختي الصورة ديال العيالات اللي هما عيالات حرات. حشومه، انا ما لقيت ما نقول. حشومه، هذا هو اللي كنشوف انا، راه حشومه. بسلتي وعيقتي وحماضيتي وريحتك عطات، وحسبي الله ونعم الوكيل فيك. هذيك السيدة ما جبداتكش، هذيك السيدة ما اداتكش، هذيك السيدة كدير الخير ديالها، خليها غاده في الطريق اللي هي كديرها، وربي عطاها الشيء. انت حاضياها وربي عطيها، محدك انت حاضياها وربي عطيها. هذيك مرضية الوالدين، كدير الخير وربي ميسر لها امورها. انت اش كديري؟ انت الاموال كتشدي ومطلعك الشاب اللي كيتفرج فيك وعاطيك قيمة، وكتشدي الاموال بصح. عمرك مشيتي درتي شي صدقه؟ عمرك مشيتي وهزي معاك غير جوج اوصار، غير جوج اوصار، سيري تبرعي عليهم، عاونيهم. ما عمرناش انك درتي شي حاجة د الخير. كتمشي كديري صدقه بالفلوس اللي كيصيفطوا لك الجالية، وانت هي كتربحي اموال طائلة من اليوتيوب وكتطمعي في الجالية. ما حشمتي ما راعيتي. وبالضبط هذيك الانسانة حيت ما عمرها اداتك، ما دالك يد المساعدة وما دالك يد الخير، وانتيا عطيتيها من اليد اللي ما دالك. مشيتي كطعني فيها وكتقولي لها المسوديه. حسبي الله ونعم الوكيل. حشومه وعيب وعار، داكشي عطاه لها الله وربي شافاها، انتيا لا، انتيا محال ربي لا عطاك شي حاجة راه ما غاديش تنوضي منها. تقاي الله في نفسك وراكي مريضه، تقاي الله في نفسك ومازال ما عرفتي ربي باش غادي يتاليك. اللي ما خرج من الدنيا ما خرج من عقايبها. هذيك السيدة كدير الخير، خليوها كدير الخير، كتعامل مع الناس، كتواصل مع الناس، هذيك السيدة كدير الخير بزاف. ما انتيا ما عمرك شفناك درتي ولا الربع من داكشي اللي كدير هي. فلهذا اتقي الله في نفسك وبعدي على ديك السيدة وما توصلي لهاش. هذيك مرضية الوالدين وربي غنيها. هذيك عيل الفقصه شاداك من جهة ديك السيدة هذيك، يا النصابه يا تريك الجهالة. سيروا خليكم مع بعضياتكم كتنابحوا كي الكلاب على فلوس الادسنس، والادسنس حمقكم وشوهتوا بريوسكم. واش غنقول لك؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيك على الهضرة اللي قلتي على السيدة. حسبي الله ونعم الوكيل فيك.